السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نبداو الدرس statistique chapitre 6 partie 2 proportion associée à un couple de variables. Trois notions de proportion aux fréquences. البروبورسيون ولا الفريكونس اللي قرينا. فريكونس n مقسوم على n كبيرة. l'effectif مقسوم على التوتال. La proportion du couple نشوفها بالنسبة للكوبل xi yg proportion marginale بالنسبة ل x او y و proportion conditionnelle. غنشوف واحد ليكزومبل. عندنا ليفيكتيف توتال 5761 بالنسبة للكوبل اكس ايكغيك تيكال عندنا لا اكس هو اتيرم اكوشمون و ايكغيك زيرو كولون زيرو. لا بروبورسيون اي تنشدو ليفيكتيف ديال هاديك 4698 ونقسمو على التوتال تعطينا 0.815. كذلك مثال نمشيو بالنسبة لايكغيك تساوي 3 و اكس الاكوشمون عندنا اتيرم، يعني غنشدو ليفيكتيف اللي عندنا في الطابلو اللي لقينا ونقسمو على ان. كذلك مثال بالنسبة للبريماتيغي بالنسبة ل y تساوي 0 y تساوي 1 y تساوي 2 y تساوي 3. نفس الطريقة تنشدو ليفيكتيف تنقسمو على التوتال n. ديفينيسيون لا بروبورسيون دو كوبل عندنا ملي يكون الكوبل x i y g اي لا بروبورسيون i g تساوي n i g، يعني كاين i g هنا دونك عندنا n i g على n ليفيكتيف على التوتال. عندنا واحد ليكزومبل عاوتاني n toujours هي 5761 proportion marginale pour x. la proportion marginale دابا المارجينال هو اللي على الهامش ديال x، يعني التوتال ديال لي لين. عندنا لي لين ديال بريماتوري وعندنا اتيرم. دونك اتيرم x وليفيكتيف ديالها هي 5558 وبريماتوري هي 203. التوتال هي 5761. دونك غنشدو هاد 5558 نقسمو على 5761 تعطينا 0.964 وهنا 0.36 والتوتال ديال توجور ديال الفريكونس ولا بروبورسيون تيكالا 1. Définition de la proportion marginale de xi est ملي تكون عندنا لا بروبورسيون i بوان دونك عندنا i بوان اي جي اللي كاين هنا i هو تنحولو هو هذا ان اي بوان ولا ان اي جي ولا اللي كاين هنا تنديروه هنا. الفريكونس اي بوان تساوي ان اي بوان على ان. لا بروبورسيون مارجينال دو y جي اي لا بروبورسيون بوان جي، دونك هنا ان بوان جي على ان ليفيكتيف نقسموه على التوتال. اكزومبل دابا عندنا لا كونديسيون x sachant y تيكال 2، يعني كيلكو سوا اكس ولكن لا كولون اللي تيكون فيها y تساوي 2 هي لا كولون 3. عندنا اتيرم نشدو الكولون y تيكال 2 ليفيكتيف ديالو هي 250 وبريماتوري هي 12. التوتال ديالهم هي 262. شدينا راه عندنا كونديسيون هنا مبقاش عندنا التوتال 5761. هنا عندنا كونديسيون شدينا كولون التوتال ديال الكولون y تساوي 2، يعني تخرج لنا 250 مقسوم على 262 0.954 و 0.064 هنا. التوتال ديالهم توجور واحد. بالنسبة إلى كان عندنا y ساشون x، ولكن x تيكالا بريما ماشي اتيرم بريماتوري. دونك عندنا كيلكو سوا y يعني 0 1 2 3 ولكن ساشون x بريما. ليفيكتيف هو 165 16 12 10 تيكالا 203. تنشدو 165 مقسوم على 203 16 مقسوم على 203 12 مقسوم على 203 10 مقسوم على 203 والتوتال ديال هاد لي بروبورسيون تعطينا واحد توجور. ديفينيسيون 3 لا بروبورسيون conditionnelle de x sachant que y égale à yg est égale. تنربطو بحال هكا لا بروبورسيون i sachant y égale yg تساوي ان اي جي، يعني ليفيكتيف ان اي جي على الكولون على ان بوان جي كولون. ولا بروبورسيون كونديسيونيل دو y g sachant que x تيكال اكس اي اي، يعني كيلكو سوا جي ولكن x فيكس x تيكال اكس اي تيكال ليفيكتيف ان اي جي على ان اي بوان لا لين. هنا ملاحظة lien entre les différentes proportions. العلاقة ما بين
les différentes proportions. PIG تساوي la proportion I sachant Y est égal à YG fois proportion la fréquence point G. اش يساوي لينا؟ يساوي لنا la proportion G sachant X يساوي XI fois fréquence la proportion I point. Ou encore هاد les conditions. Proportion I sachant Y est égal à YG. اش يساوي لينا؟ تساوي لنا PIG على P.G يعني فريكونس IG على فريكونس IG اي بوان جي. هذه تساوي لنا الا ضربناها في فريكونس بوان جي تنختزلوا هاد الفريكونس بوان جي على بوان جي تبقى لنا PIG. دونك الاولى دونك اش تساوي لنا PIG هي خرجناها من هنا تنعوضوا هذه PIG على فريكونس PI بوان جي تضربوها في بوان جي تعطينا PIG. وكذلك مثل هذه تعطينا fréquence IG. Remarque, lien entre les variables. On peut comparer les distributions conditionnelles de x sachant y à la distribution marginale de x. En comparant les distributions conditionnelles de x sachant y à la distribution marginale. Marginale. x sachant y, يعني x quel que soit x ولكن y عندنا condition مع la distribution marginale de x. Si ces distributions sont très proches يعني كانوا قراب on peut conclure une certaine indépendance entre les deux variables. يعني عندنا واحد certain متأكدين أنها مستقلين تكون très proche هاد الجوج. ملي تكون عندنا si ces distributions sont très distinctes cela signifie que les modalités de y ont une influence sur la variable x et donc que les deux variables sont liées. يعني ملي يكون عندنا très distinct يعني مستقلين ولا بعدين دونك عندنا واحد التأثير ديال y ولا موديل y على لي فاريابل x. دونك ملي يكون عندنا واحد التأثير دونك عندنا بجوجهم راه مرتبطين. دونك عندنا كاين واحد الارتباط ملي يكون عندنا هاد الانفلونس دونك عندنا ارتباط. De façon rigoureuse, les deux variables sont indépendantes si et seulement si la fréquence IG تساوي الفريكونس I point يعني المارجينال fois ديال لي لين fois la fréquence marginale ديال لي كولون ou PI la proportion I sachant Y تساوي YG تساوي proportion I point marginal. هي هذه غنشدو هنا x sachant y يعني تنشدو هاد ملي جاتنا 0.966 شدنا ليفيكتيف اللي كاين هنا وقسمنا على الكولون. شدنا عاوتاني هاد ليفيكتيف هنا وقسمنا على الكولون. شدنا عاوتاني ليفيكتيف هنا وقسمنا على التوتال ديال الكولون. التوتال ديال الكولون هنا والتوتال ديال الكولون هنا. ليفيكتيف اللي كاين هنا قسمنا على التوتال الكولون هنا. كذلك مثال بالنسبه للبريماتور ليفيكتيف اللي كان اللي عطيونا في الطابلو السابق نقسموه على الكولون توتال تاع الكولون باش خرجنا هاد لي فريكونس. وبالنسبه للمارجينال حتى هو شدينا هذيك التوتال ديال لا لين اللي عندنا ديال اتيرم التوتال ديالو قسمنا على ان. بريماتور عاوتاني شدينا التوتال قسمنا على ان. هذا باش خرجنا هاد لي فريكونس. D'abord, nous avons l'étude de deux variables quantitatives. Yani quantité, mesurable. Notation. Si x et y sont des variables quantitatives discrètes, discrètes, continu. xi et yg sont les valeurs prises. Si x, y et y sont des variables quantitatives continues, xi et yg désignant les centres des classes. يعني تيكونوا les centres des classes. تكون عندنا discret تناخذوا الارقام ولكن ملي يكون عندنا المجال تناخذوا les classes. Exemple. Une entreprise employant 100 femmes relève pour chaque femme son âge noté X et le nombre de
des journées d'absence durant le mois de janvier. Notez Y. يعني عندنا 100 فام على حساب لاج ديالها، وعلى حساب إكس على حساب لاج ديالها، و Y على حساب لي جورني دابسونس ديالها. مثال عندنا لاج ما بين 20 30، وشحال شحال تيغيب. كاين اللي تيغيب ما غيباتش نهار، كاين اللي غيبات نهار، كاين اللي غيبات جوج، كاين اللي غيبات ثلاثة. يعني عندنا ليفيكتيف 100 فام، يعني 15 المرأة مثال اللي عندهم لاج ما بين 20 حتى 30 غيبات ثلاث مرات. وبالنسبة عاوتاني المثال 20 اش تعني 20 مرأة اللي عندها لاج ما بين 30 و 40 اللي غيبوا جوج مرات، 20 مرة اللي غيبوا يومين durant le mois de janvier. هكا تيتقرا الطابلو. نشدو عاوتاني هاد الطابلو، غنديرو لي طوطو. علاش؟ باش نديرو لي مارج، لقاش هذا الطابلو دو كونتانجونس. ديما نشدو نديرو توطال ديالو، توطال ديال لي لين وتوطال ديال لي كولون. يعني التوتال الاول 0 0 5 15 يعطينا 20، يعطينا 35 30 15. عاوتاني ديال لي كولون 15، هنا كاين 30 هنا 35 هنا 20. التوتال ديما ليفيكتيف هو 100. برينسيبال كاركتيرستيك موين دي ديستريبيسيون مارجينال. دابا نقراو لي موين اريتميتيك اللي قرينا. اريتميتيك اللي قرينا x تساوي 1 على ان لا سوم ديال ان اي اكس اي. هنا تنرمزو بهاد اي وتيدير واحد القوس اكس، ولكن اللي غتشوفو نتوما في القرايه هو اكس بار، ترمزو ليه باكس بار. اكس العادي ولا اريتميتيك العادي، ولكن هنا اكس بار. اكس بار يعني اكس بار دو بار، يعني اكس بار بالنسبه لا موين العادي، وهنا اكس دو بار تساوي 1 على ان لا سوم ديال اي تساوي 1 الكا ان اي بوان اكس اي. ان اي بوان يعني توجور تبقى لنا تقريبا البرانسيب واحد ديال لا موين اريتميتيك، يعني 1 على ان لا سوم ديال ان اي اكس اي. غير هنا في الطابلو دو كونتانجونس تنشدو هنا لا مارج، يعني لا ديستريبيسيون مارجينال. هنا ان اي ديال لا لين الاول ولا لا لين لي فيكس كونديسيون مارجينال ان اي بوان فوا اكس اي تساوي لا سوم واحد تساوي واحد اي تساوي واحد كا لا بروبورسيون اي بوان اكس اي. كيفاش جبنا هادي لا بروبورسيون اي بوان؟ لقاش اش عندنا هو لا بروبورسيون اي بوان اش يساوي لنا؟ قلنا هو ان اي بوان على ان. ان اي بوان على ان هي لا بروبورسيون اي بوان. دونك لا موين دو اكس تساوي قلنا 1 على ان اي من 1 حتى لكا ان اي بوان اكس اي. وبالنسبه كذلك مثال يكراك تساوي 1 على ان جي تساوي 1 ال، يعني تساوي من 1 حتى ال ان بوان جي لا كولون، عندنا لي كولون هنا يكراك جي تساوي لا سوم ديال من جي تساوي 1 حتى ال لا بروبورسيون بوان جي يكراك جي. دونك كذلك مثال فيما كانت بالنسبه اكس ولا اكس، فيما كانت اكس نعوضوها ب اكس، وفيما كانت يعطيني اكس نعوضوها باكس، وفيما كان اي تنعوضوها بالجي، وفيما كانت جي تنعوضوها ب اي. يعني هادشي ساهل. الا حفظتي سميتو الا حفظتي لا فورميل الاولى، فيما كان اي تعوضها ب جي، وفيما كان اكس تعوضها ب اكس، صافي تحط لا فورميل الثانيه. ساهله. حنا اكزومبل نحسبوها. دونك اش درنا هنا 15 في 0 زائد 30 في 1 زائد 35 في 2 زائد 30 20 في 3 قسمنا على 100. ملي جبناها 15 في 0 نمشيو للطابلو. 15 في 0 هاهي 15 في 0 بالنسبة لإكغيك، 30 في 1 35 في 2 20 في 3 باش قسمناهم على 100. هادي بالنسبة لإكغيك. بالنسبة لإكس غنشدو 20، ولكن عندنا هنا الانترفال، دونك غنشدو السونتر. السونتر شنو هو 20 زائد 30 مقسوم على 2 هي 25. دونك 25 في 20 35
في 35 في 35. 30 فاش في 45. 15 في 55. ونجمعو التوتال ونقسمو على 100. هذا هو لا موين ديال طابلو دو كونتاجونس. ها هو لا موين. هاي قلنا 20 25 زائد 35 35 30 45 زائد 15 55 تساوي 39. نقسم على 100 تساوي 39. هنا تعطينا إكس 1.6. دابا ندوزو ملي قرينا لا موين اريتميتيك كما قرينا ندوزو لا فاريونس وندوزو ليكارتي كما قرينا في الدرس السابق. راه بحال نفس البرانسيپ. لا موين اريتميتيك اكس تساوي 1 على ان لا صوم ديال ان اي اكس اي. هنا تيكون عندنا بالنسبه لا موين اريتميتيك ديال طابلو دو كونتاجونس تنديرو 1 على ان لا صوم ديال ان اي بوان اكس اي. هذيك ان اي اكس اي تدوي ان اي بوان صافي تدير واحد بوان. وبالنسبه للفاريونس تنديرو لا فاريونس هو في لا صوم تنفتح القوس اكس. بالنسبه لاكس هو 1 على ان لا صوم كيدير ديما توجور اي تساوي 1 تلك ان اي بوان اكس اي او كاري موا لا موين اللي قرينا لا موين او كاري لا موين اريتميتيك او كاري. دونك لا فاريونس باش تفرقوا ما بين لا فاريونس ولا لي كارتيب ديال الطابلو دو كونتانجونس مع العاديين اللي قرينا في الدرس السابق هو هنا ديك الاخر اكس بار. هنا دير اكس دو بار. لا فاريونس تقدر تخليها بحال هكا تقدر دير لها بار باش دير واحد لا ديفيرونس باش تفرق ما بين تقرا في الطابلو دو كونتانجونس ولا الطابلو العادي. دونك نكملو التمرين. لا فاريونس هنا قلنا 1 على ان لا صوم ديال اي واحد تساوي 1 تلك ان اي بوان اكس اي او كاري ناقص لا موين اريتميتيك ديال طابلو كونتاجونس او كاري اللي لقينا. وليكارتيب هو الغاسين ديال لا فاريونس. ساهل. فاريونس اي ليكارتيب دو ايكغيك. كذلك مثال بالنسبه لايكغيك فيما قلنا كاين اي نعوضوها بايكغيك وفيما كان اكس نعوضوها بايكغيك وفيما كان اي نعوضوها بالجي. لا فاريونس ايكغيك تساوي 1 على 2 ان جي لا صوم جي تساوي 1 تلك ال ان بوان جي ايكغيك جي او كاري ناقص لا موين اريتميتيك ديال ايكغيك او كاري. وكذلك مثال ليكارتي تاع ايكغيك هو الغاسين ديال الفاريونس. اكزومبل ها هو لقينا هنا لا فاريونس لقينا 1615 ناقص 39 او كاري. 39 او كاري شنو هي لا موين اريتميتيك لقينا او كاري و 1615 كيف درنا ليها اش قلنا حنا شنو لا فورمي عندنا 1 على ان لا صوم اي تساوي 1 ك ان اي بوان اكس اي او كاري. اكس اي او كاري اش عندنا اكس اي. اكس اي او كاري شنو هي ان اي عندنا هي 220 اكس اي هي 25 السونتر هنا 25 او كاري غندير 25 او كاري في 20 35 في 35 او كاري 30 في 45 او كاري 15 في 55 او كاري. وبالنسبه لايكغيك غندير 15 في 0 او كاري 30 في 1 او كاري 35 في 2 او كاري 20 في 3 او كاري ونقسمو على ان. غتعطينا هنا غتعطينا 1615 ناقص او كاري 39 او كاري تعطينا 64. دونك ليكارتيب هو الغاسين ديال 94 تعطينا 3.67. وبالنسبه لا فاريونس ديال ايكغيك تعطينا 3.5 بنفس الطريقه ناقص 1.26 او كاري تعطينا 0.94. دونك ليكارتيب ديال ايكغيك هو 0.97. دائما تحتفظوا باللي موين التوتال ديالهم. وبالنسبه لي فاريونس تحتفظوا لاقاش غادي نخدموهم ديما لا فاريونس ليكارتيب ولا لا موين اريتميتيك ديما تحتفظوا بالارقام ديالهم لاقاش غادي نخدموهم. لا موين اي فاريونس دي ديستريبيسيون كونديسيون. مي دابا عندنا ميكون عندنا ديستريبيسيون كونديسيونيل عندنا ساشون كو موين دو اكس ساشون ايكغيك تيكال ايكغيك جي. يعني ميكون عندنا اكس كيلكو سوا اكس ولكن عندنا واحد ايكغيك ساشون واحد الكولون محدد ترمزوا ليها بحال هكا. لا موين ديال اكس ساشون ايكغيك تيكال ايكغيك جي تساوي واحد. دابا حنا شنو دابا شنو لا ديفيرونس ما بين الكونديسيون وما بين العادي. كونديسيون تولي تختلف فاش في ان تتبقاش ان توتال تولي ان ديال الكولون ديال اللي غادي نخدمو عليه التوتال ديالو. يعني عندنا هنا بالنسبه ايكغيك جي عندنا ان بوان جي
ما بقاش عندنا ان واحد على ان توتال جلوبال، عندنا ديال الكولون، وتنديرو عطينا لا سوم اي تساوي واحد تلك ان اي جي ليفيكتيف على فوا اكس اي. كذلك مثال لا بروبورسيون كونديسيونيل. عطي بالنسبه للفاريونس دو اكس سون ايكغيك تساوي ايكغيك جي بالنسبه لا موين اريثميتيك كونديسيون. بالنسبه للفاريونس هنا واحد على ان بوان جي توجور لقاش تندرسو كولون، حنا كندرسوش توتال. لا سوم ديال اي تساوي واحد ديال ان اي جي فوا اكس اي او كاري. دونك لا موين اريثميتيك تنرفعوها هنا او كاري وتنقصوها مناش من لا موين الكونديسيونيل او كاري نفس الطريقه ديال العادي. وبالنسبه لهادشي درنا موين دو اكس ساسون ايكغيك، وكذلك مثال بالنسبه لا موين دو ايكغيك ساسون اكس. نحسبو هنا بالنسبه للكونديسيون ساسون عطاونا مثال ايكغيك تساوي واحد، عندنا كولون ديال واحد ايكغيك تساوي واحد في الكولون ديال نمرة جوج، لقاش زيرو هو كولون واحد وواحد هي كولون جوج، يعني اكس كيلكو سوا اكس و ايكغيك تساوي واحد. دونك اش عندنا لا موين 25 في زيرو، 35 في 15. نمشيو للطابلو 35 في 15 كيلكو سوا ايكغيك اكس، ولكن كيلكو سوا اكس، ولكن هنا عندنا كولون واحد. دونك غنشدو زيرو، هنا غنشدو زيرو في قلنا ايكغيك تساوي واحد، يعني زيرو في 25، 15 في 35، 10 في 45، 5 في 65 ونقسموها على 30 لقاش عندنا التوتال هاد 30 55. دونك عطاتنا 41.65. بالنسبه للفاريونس دونك ندوز الفاريونس كيدير مثال. عندنا طابلو y تساوي واحد، ها هما ليفيكتيف، وعندنا اكس اي، عندنا هنا المجال. دونك غنشدو من السونتر ونرفعو او كاري، غندوز زيرو في 25 او كاري، 15 في 35 او كاري، 10 في 45 او كاري، 5 في 55 او كاري ونقسمو على 30 ونقصو منه اش قلنا نقصو منه هاد لا موين اريثميتيك الاول او كاري. ها هو اللي حسبنا الاول او كاري او كاري او كاري على 30 ونقص منه لا موين اريثميتيك او كاري. دونك شحال يساوي لينا؟ يساوي لنا 1791.67 ناقص لا موين او كاري تساوي 55.28. اللي كاتب هو الغاسين هو 7.44. كذلك مثال هادشي اللي كاين. وكذلك مثال الى عطاونا y تساوي جوج ولا y تساوي 3 ولا كان العكس y ساشون x بريما ولا اتيرم، كذلك مثال نفس الطريقه نخدمو بها. دابا نشوفو هاد ملي تكون عندنا طابلو دو كونتاجون كيفاش ريبريزونطاسيون ديالو فاش في الجرافيك. On peut représenter la distribution de couple XY par un nuage de points. C'est un nuage de points. بحال سحابة النقط de coordonnées X, Y, Y, G, chaque point étant affecté du point N, I, G. Le centre de gravité du nuage est alors le point non observé de coordonnées. La moyenne X, arithmétique X, ou la moyenne arithmétique Y. شوف تعطينا الطابلو تعطينا كذلك بحال هكا. دونك ملي تيكون عندنا 15 ملي كانت عندنا فريكونس ملي كان عندنا 3 والسونتر 25. 5 ملي كان عندنا جوج يعني y تساوي جوج والسونتر 25. نمشيو عاوتاني هنا 45 ملي تكون عندنا الانتيفال 45 يعني ما بين 40 50 وملي تكون عندنا y تساوي 0. كذلك من هنا النقاط اللي كاين في الطابلو تنجيو نرتبوهم هنا كل حاجه تحطوها y تساوي جوج y تساوي 3 y تساوي 1 ونحطو شحال تساوي لينا 20 هنا تعطينا واحد النياج، تعطينا نياج دو بوان تيسمى. نكملو الدرس. كوفاريونس كوريلاسيون. دابا نشوفو الكوفاريونس اللي هي الاولى نحسبوها وعاد نشوفو الكوريلاسيون كيفاش نحسبوها. outil pour mesurer la dépendance linéaire entre deux caractères quantitatifs. يعني تنشوفو ما بين واحد العلاقه ما بين لينيير اللي ما بين جوج كاين جوج كاركتير كونتيتاتيف كونتيتي ميزيرابل. Définissez la covariance de x, y et le nombre réel défini par covariance de covariance x, y. دابا عندنا x, y جوج. covariance نشدو جوج حوايج. نشدو عندنا لا موين اريثميتيك واحد
كوفاريونس هي جوج بحال جوج اريتميتيكات، جوج اريتميتيك تاع إيكغيك إكس و اريتميتيك تاع إيكغيك تنجمعوهم. كوفاريونس إكس إيكغيك تساوي واحد على إن ديما توجور لا سوم إي من واحد حتى لكا لا سوم جي من واحد حتى لإل. عندنا لا سوم جوج إي ديال إكس و ديال إيكغيك ان إي جي ليفيكتيف عامل فوا إكس إي موان لا مويان أريتميتيك فوا عامل إيكغيك جي موان لا مويان أريتميتيك ديال إيكغيك. ولكن لا فورميل اللي تجينا ساهله باش نحسبوا بها لا فورميل براتيك دو كالكول هي كوفاريونس واحد على ان لا سوم اي من واحد لكا لا سوم من جي حتى لواحد على ان ان اي جي فوا اكس اي فوا ايكغيك جي ناقص لا مويان اريتميتيك ديال اكس فوا لا مويان اريتميتيك ديال ايكغيك. لا مويان اريتميتيك ديال اكس تحسبوها هي الاولى، لا مويان اريتميتيك ديال ايكغيك تحسبوها هي الاولى. اش يبقى لينا؟ تيبقى لنا هاد كيفاش نحسبوه واحد على ان لا سوم ديال اي واحد الكا ولا سوم جي تساوي واحد ال ان اي جي اكس اي ايكغيك جي. غنمشيو للطابلو، نرجعو للطابلو ديالنا. الطابلو اش عندنا؟ كيفاش نحسبو هادي على ان؟ تنشدو هنا الوسط، عندنا زيرو تضربو في زيرو ديال ايكغيك وتضربو في اكس، عندنا 25. دونك زيرو في زيرو في 25 3. زيرو في زيرو في 25. زيرو زائد زيرو في واحد في 25 زائد 5 في جوج في 25 زائد 15 في 3 في 25 زائد زيرو لا لين التالية زيرو في زيرو في 35 زائد 15 في واحد 35 20 في جوج 35 زيرو في 3 35 لا لين التالتة 15 في زيرو 45 10 في واحد 45 5 في جوج في 45 زائد صفر في 3 في 45 لا لين الرابعة زيرو زائد زيرو في زيرو في 55 زائد 5 في واحد في 55 زائد 5 في جوج في 55 زائد 5 في 3 في 55. هذه هي ونقسموها على ان على 100. هذه هي المعنى ديال لا سوم ديال اللي قرينا هي لا سوم واحد على ان هي 100 لا سوم ديال اي واحد تلك جي تساوي واحد ال ان اي جي يعني ان اي جي ليفيكتيف هو زيرو اكس اي هو ايكغيك تساوي زيرو اكس اي هي 25 يعني كلاس الوسط السونتر ديال كلاس 25 ويكغيك جي هي يكغيك تساوي زيرو في البداية. نبقاو غاديين تنحسبوها ملي نروح نحسبو هادي غنقصو منها لا موين اريتميتيك تاع اكس فوا لا موين اريتميتيك تاع ايكغيك. هما حسبوها اكزومبل 58.5 ناقص 39 لا موين اكس في ايكغيك تساوي ناقص 3.9. بروبريتي كوفاريونس ديال اكس ايكغيك تساوي كوفاريونس ايكغيك اكس بحال كيما درتي اكس و ايكغيك الا قلبتو راه بحال ولكن عندنا كوفاريونس اكس اكس هو الفاريونس تيخرج لنا ديال اكس. الا حسبتي كوفاريونس بهذه الطريقه لقاش هنا ما غتعوض فيما كانت ايكغيك غتعوض هنا غتعوضها باكس يعني تولي عندنا ناقص اكس او كاري لا موين اريتميتيك ديال اكس فلا موين اريتميتيك ديال اكس يعني عندنا لا موين اريتميتيك او كاري يعني نرجعو لا فاريونس هنايا هاهي لا موين اريتميتيك او كاري والاخر عاوتاني فيما عاوتاني نعوضوها عاوتاني حتى هي باكس دونك غيخرج لنا لا فاريونس دونك كوفاريونس اكس اكس تيخرج لنا لا فاريونس اكس. Remarque dépendance aux unités utilisées prend n'importe quelle valeur réelle. الاستقلالية ديال عندنا ديال لي زونيت. Deux définitions de coefficient de corrélation linéaire. Définition d'abord نشوفوا le coefficient de corrélation linéaire de x y est défini par دابا شفنا كوفاريونس دابا نشوفوا كوريلاسيون. كوريلاسيون اش يساوي اكس y كوفاريونس اللي حسبنا اخر مره عشان نقول لك اي حاجه تثبت ستاتيستيك تيبغيك تثبت اي حاجه حسبتيها تكون متيقن منها. حسبتي لا موين غتخدمو في الفاريونس، حسبتي لا فاريونس غتحسبو في ليكاتيف، حسبتي عاوتاني الكوفاريونس غتحسبها في كوريلاسيون. دونك كوريلاسيون تساوي كوفاريونس اكس y على ليكاتيف اكس فوا ليكاتيف y. دونك هذيك ليكاتيف اكس خطا راه مشى كلشي مشى خطا. كوفاريونس اكس y يعني ليكاتيف اكس فوا ليكاتيف y. بروبريتي دونك ملي تحسب هذه توجور خاص يخرج لك ما بين ناقص واحد وواحد. الا خرج لك شي حاجه اكثر من ناقص واحد بهذا المجال عرف راه عندك خطا كوريلاسيون. كوريلاسيون اكس y تساوي كوريلاسيون y يعني تبادلي.
اي كوريلاسيون اكس اكس تساوي واحد. عاودنا اكس اكس تساوي واحد. اكزومبل هنا ما غادي نحسبوها، غادي نلقاو ناقص 3.9 على الفاريونس على ليكاتيف ديال اكس هي 9.7 فوا ليكاتيف ديال ايكغيك 0.97 تساوي ناقص 0.414. دونك الانترفال ناقص واحد ما وصلش واحد، ناقص واحد. Donc, le coefficient de corrélation est un coefficient sans dimension. Il mesure la présence et l'intensité de liaison linéaire entre x et y. Donc, on a corrélation x et y تساوي واحد. Donc, on a liaison linéaire exacte. يعني عندنا بحال المستقيم y تساوي ax زائد b avec a أكبر من 0. كوريلاسيون عاوتاني تكون عندنا ناقص واحد، لقيت الانترفال كاين كوريلاسيون ما بين ناقص واحد وواحد. واحد ليزون لينيير اكزاكت بجوج من اكزاكت، ولكن غير هنا تختلف اكبر من زيرو وهنا اصغر من زيرو، لقيت عندنا ناقص. كوريلاسيون ملي تكون عندنا تساوي زيرو نون كوريلاسيون، ما عندناش شي كوريلاسيون بيناتهم. اون انديبوندونس بوسيبل مي نون سيغتان. اون انديبوندونس يقدر يكون عندنا استقلال ولكن ماشي سيغتان. ملي تكون عندنا اكبر من زيرو ليزون relatif x et y ont tendance à varier dans le même sens. x et y تمشيو لنا même sens نفس الاتجاه. اللي كان عاوتاني كوريلاسيون x أكبر من زيرو liaison relative x et y ont tendance à varier dans le sens contraire. دونك هنا تكون كان عندنا العكس، تكون عندنا كان عندنا أصغر من زيرو هنا، دونك عندنا كوريلاسيون تيكونو انفيرس، ماشي متكونش عندنا الميم سونس، تكون عندنا سونس كونترير، كل واحد غادي في اتجاه. دونك ملي عندنا القيمه المطلقه ديال كوريلاسيون ديال اكس اي اكبر من 0.9 تخرج لينا تقريبا 0.91 ولا 0.92، تنقولوا لا ليزون لينيير اي كونسيديري كوم فور، يعني لا ليزون بيناتهم فور. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.